السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2024. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، وبالطبع يطرح فيها التساؤل عن الإجراءات التي تأتي ما بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة. إذن سوف نوضح لكم هذا، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بعدما يتوصل الفائز برسالة الموعد والمقابلة التي تخصه بالسفارة الأمريكية، يطرح التساؤل: هل هناك إجراءات نقوم بها تتطلب منا أن نؤدي عليها مصاريف؟ هنا سوف نجيبكم بالواضح وبصريح العبارة: نعم، كل من هو مقبل على استقباله من طرف السفارة الأمريكية وبالطبع توصل سابقا برسالة الموعد والمقابلة، فهذا معني بالقيام بالإجراءات الاستباقية المهمة قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. وهذه الإجراءات هي مهمة، وهي التي تمهد للفائز الطريق إلى اجتياز المقابلة في الموعد المحدد لها بتاريخها. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة لكي نبدأ بالإجراءات المهمة، أي الإجراءات الأولى. أولا نبدأ بترجمة الوثائق. بالنسبة للوثائق، أولا يجب طلبها من الجهات المعنية، أي الإدارات التي تقوم بتسليم الوثائق الموثقة لكم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن بالنسبة لهذه الوثائق، ممكن أننا سوف نجد ضمنها يعني شهادة ميلاد، عقد زواج، إلى غير ذلك من الوثائق التي سوف تطلب منكم يوم الموعد والمقابلة. إذن بالنسبة لهذه الوثائق هي محسوبة، وقد سبق أن وضحناها لكم عبر برامج في القناة. أي كل وثيقة تطلب منكم في ملفكم يوم الموعد والمقابلة قمنا بإيضاحها لكم، وممكن أن تقوموا بالعودة إلى برنامج الوثائق المطلوبة يوم المقابلة بالنسبة للقرعة الأمريكية عبر القناة، وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. إذن بالنسبة لهذه الوثائق نقوم بترجمتها لدى مكتب متخصص في الترجمة، ويجب أن يكون هذا المكتب محلف مقبول لدى السفارة الأمريكية. للتأكيد لا تقوم بترجمة الوثائق عند مكاتب يعني ليس موثوق بها، لكي لا تقعوا في الأخطاء والمحظور. إذن بالنسبة للوثائق المطلوبة بالسفارة الأمريكية يجب ترجمتها إلى الإنجليزية، ومصاريفها عن كل وثيقة ممكن أنكم سوف تدفعون عنها $30 أمريكي كأقصى حد. وهناك وثائق قد تدفع على ترجمتها أقل من هذا المبلغ الذي ذكرناه لكم قبل قليل. إذن هناك وثائق قد تصل إلى $30 أمريكي، وهناك يعني وثائق أخرى قد تصل مصاريفها أقل من $30 أمريكي. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وبالنسبة للمبلغ الذي ذكرناه لكم كمصاريف على الوثائق، هو يدفع على كل وثيقة، وعندما سوف تقوم بجمع الوثائق جميعها سوف تجد بأن المبلغ هو في المتناول بالنسبة للعازب. أما بالنسبة للمتزوج وزوجته فقط سوف يزيد مصاريف على الوثائق الذي سوف يقوم بترجمتها. أما بالنسبة للمتزوج الذي لديه أبناء فالمصاريف قد تزيد أكثر على المتزوج الذي هو وزوجته فقط. إذن كلما زادت الأفراد زادت مصاريف الوثائق، لأنه كل فرد من الأسرة يجب أن تدفع مصاريف عن وثائقه الخاصة. وللتأكيد أتمنى أن تكون المعلومة قد وصلت لكم بالواضح أكثر وأكثر. كلما
زادت الأفراد كلما زادت يعني مصاريف المتعلقة بترجمة الوثائق. نزيد على يعني المصاريف، ننتقل إلى الفحص الطبي. بالنسبة للفحص الطبي بالطبع هذا يتعلق بكل فرد أو فائز معني بالمقابلة بالسفارة الأمريكية. إذا بالنسبة للملف الطبي أو الفحص الطبي نقوم به لدى الطبيب المعتمد للسفارة الأمريكية، والمصاريف التي تتعلق بالملف الطبي تبلغ تقريبا $270 أمريكي للفرد الواحد. ممكن أن هذه المصاريف تقل أو تزيد في كل بلد التي ينتسب لها الفائز المعني بالأمر، وهذه المصاريف تتعلق بالملف الطبي الذي يخص الفائز المعني بالأمر، وسوف تدفع على الكشوفات البدنية، كذلك التحاليل والأشعة. وللتأكيد في حالة أنه الفائز الرئيسي مثلا لديه أسرة، مثلا هو متزوج، فإن المصاريف هنا سوف تزيد. أي في حالة أنه لديكم زوجة بالطبع سوف تدفع مصاريف عن الزوجة نفسها، نفس المصاريف التي سوف تدفعها عن نفسك. وفي حالة أنه لديكم أبناء كذلك سوف يشملهم الفحص الطبي، وفي هذه الحالة سوف نزيد مصاريف الفحص الطبي من فرد واحد إلى أفراد، أي أنه ممكن ومؤكد دفع مصاريف عن الزوجة تشبه مصاريف يعني الزوج، والأبناء الكبار كذلك مصاريف قريبة من مصاريف التي دفعت عن الوالدين. أما في حالة أنه لديكم أطفال صغار فمصاريف فحصهم تقل بعض الشيء عن الفحص المتعلق بالفرد الكبير. إذن للخلاصة، مصاريف الفرد ليست هي مصاريف الجماعة أو الأسرة والتي تتعلق بالملف الطبي للمتزوجين الذين لديهم أسرة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، وهذا للتأكيد لكي تكونوا على بينة. إذن بعدما وضحنا لكم مصاريف الملف الطبي، ننتقل إلى رسوم الفيزا التي يقوم بأدائها كل من هو مقبل على الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية، أي أنه قبل مقابلته أمام ضابط الهجرة داخل السفارة يجب أن يؤدي الفائز على نفسه رسوم فيزا قرعة أمريكية، قد يصل المبلغ إلى $330 أمريكي. وهذا المبلغ يزيد في حالة لديكم أسرة، مثلا أنت متزوج بالطبع سوف تدفع $660 أمريكي، سوف تدفع عن نفسك $330 وللزوجة $330. أما في حالة أنه لديكم أبناء فسوف تدفع على كل فرد من أبنائك نفس المبلغ الذي يتعلق برسوم الفيزا الواحدة، أي $330 على كل ابن لديكم. ولو أننا سوف نجد مثلا لديكم طفل أو طفلان، يجب أن تدفعوا على كل طفل $330 أمريكي. وسوف يطرح التساؤل: لماذا ندفع $330 على الطفل الصغير؟ إذن هذا قانون موضوع من طرف يعني وزارة الخارجية الأمريكية وقانون الهجرة الأمريكي منذ يعني فترة طويلة بالطبع، والفرد الصغير مثله مثل الفرد الكبير، ليس هناك من فرق بينهم. الرسوم التي تؤدى كرسوم على الفيزا التي يدفعها يعني الفرد الكبير هي نفسها التي تدفع عن الفرد الصغير أي الطفل الصغير. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. للمعلومة وللتأكيد، في حالة أنكم قمتم بأداء يعني رسوم الفيزا، ونفرض لا سمح الله رفضت لكم الفيزا ولا نتمنى لكم هذا، فإنه لا يمكن لكم استرداد هذا المبلغ أو هذه الرسوم، لأنه هذا قانون صارم يتعلق برسوم الفيزا قبل المقابلة ولا يمكن استرداده
في أي حال من الأحوال خلاص الرفض عواقبه هو عدم استرداد رسوم الفيزا المؤداة قبل المقابلة. إذن وضحنا لكم نقاط مهمة عن المصاريف التي تتبع ما بعد التوصل برسالة المقابلة وقبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، وهذه المصاريف نجدها في شكل بالنسبة للعازب. أما المتزوج الذي لديه أسرة فالمصاريف تزيد على حسب المجموعة والأفراد المحسوبين من فرد واحد إلى أفراد متعددة، مثلا للذي لديه أبناء. هنا المصاريف تزيد في كل الإجراءات المتعلقة سواء في الترجمة أي ترجمة الوثائق وإجراءات الملف الطبي وكذلك رسوم الفيزا. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.